السلام عليكم، مرحبا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم اخوكم مستهدف من سوريا، ورجعت لكم من سوريا، لا والله من المانيا. هسه صرنا من المانيا يا اخوان، جماعه المانيا. كيفكم يا اخوان؟ اخباركم عنكم؟ والله اني خجلان اطلع بعيونكم، قسما بالله خجلاني احكي لكم اي شيء، والله ما بعرف شو اقول لكم. صار لي 4 شهور مع اليوم انا قاطع عن القناه وما قاعد انزل لكم اي شيء. من فتره نزلت لكم منتدى انا وعلي عمر، قلت لكم راح ارجع لكم رجعه قويه واسطوريه باذن الله، ولكن اللي حصل كالتالي يا شباب. اللابتوب اللي جاب لي يا علي ما كان يتحمل تصوير ولا يتحمل اللعبه، لهيك ما قدرت ارجع على اللعبه وما قدرت ارجع اصور لكم فيديوهات عن اللعبه. فمن هون لما ظبط وضعي في المانيا واجيب بي سي واصير اصور لكم فيديوهات مثل العاده ومثل قبل وارجع لكم رجعه قويه، راح اصير انزل لكم فلوجات باذن الله واصور لكم شوارع المانيا وكيف المانيا. طبعا في كثير قصص صارت معي بهال4 شهور هاي، حابب احكي لكم اياها وحابب اقول لكم اياها، بس هسه هذا الفيديو بس هيك عم اطمنكم عني وعن حالي وانا وين حاليا. انا حاليا في المانيا في فرانكفورت، في دارمشتات. دارمشتات اللي بيعرفها فيكم اكيد، في ناس كثير بيعرفوها فيكم. انا في دارمشتات حاليا في الكامب، بعدني لسه ما طلعت لا على هايم ولا شيء. هذا وضعي انا هنا في المانيا يا اخوان. طبعا في كثير حكي جواتي وفي كثير قصص صارت معي بهذه ال4 شهور، حابب احكي لكم اياها، بدي احكي لكم اياها ان شاء الله عن قريب، واصور لكم عنها فيديوهات وشو صار معي انا على الطريق وشو العذاب اللي تعذبت وكم يوم ضليت. كله هذا راح احكي لكم اياه بفيديو كامل ان شاء الله باذن الله. راح انزل لكم فيديو عنه. والله مش عارف ايش اقول لكم، اقسم بالله حتى لايك واشتراك مش قادر اطلب منكم بسبب خجلتي منكم. والله اقسم بالله انا قلت لكم شهر راح اقطع عنكم، بس مسافه الطريق صارت 4 شهور، من شهر تحول 4 شهور. انا ما كنت عارف شو اللي ناطرني قدامي، فصارت معي كثير امور خلتني ما انزل فيديو ولا انزل اي شيء على قناتي. طبعا شكرا كثير للناس اللي بعثت لي على الانستغرام وتعلق لي بالتعليقات، مستهدف وينك؟ ليش ما عم تنزل فيديو؟ وينك؟ ما عم نشوفك قاطع عنا. نزلنا فيديو ومدري شو يعني، وين مختفي؟ شو صاير معك؟ احكي لنا وروينا. شكرا هذول كثير الناس اللي كل حدا سأل عني وطمن عني وبعث لي رساله لو كانت اي رساله. شكرا كثير للناس الكل، الله يسعدكم يا رب. اذا ما كنتم حاطين لايك انزلوا تحت حطوا لايك واشتراك. وهسه اترككم مع الفيديو، راح اخذكم جوله معي هيك بدرمشتات يا شباب. طبعا انا ما فيني اتجول كثير، فقط في درمشتات حنجول شوي واصور لكم هيك فيديو حلو وبس. خليكم مع الفيديو، مشاهده ممتعه. الله يسعدكم. ساحة الويزن اللي هي زي كانت في اسطنبول، اللي ساحة اقصراي، زي ساحة اقصراي كذا، بس كلها باصات وما باصات وكذا، كمان على طول زحمة. اللي بيعرفها طبعا اكتبوا لي بالتعليقات، بدي نشوفوا هنا. طبعا يا شباب هذا مول كبير وضخم وفيه اشياء ما تتخيلوها، في اشياء اللي بدكم اياها موجوده في هذا المول. طبعا هو كمان موجود بساحه الويزن. صراحه انا كل ما بدي اطلع اروق اشوف اتفرج على اشياء كثير حلوه بجي على هذا المول. صراحه فيه كثير اشياء حلوه، راح اترككم مع الفيديو، راح اصور لكم اياه كله كامل باذن الله.
طبعا خلصنا من الطابقين يا اخوان، وصراحة ما قدرت امشي فيهم كلهم، فيهم اشياء كثيرة ما قدرت امشي بيناتهم. طلعنا على الطابق الثالث ولكن ما لقينا اي شيء في الطابق الثالث. والله صراحة جد مثل ما عم بحكي لكم اقسم بالله من كثر ما هو كبير ماني عارف ادور فيه، وماني عارف شو اصور لكم شو اخلي لكم، من كثر ما فيها اشياء حلوة مش عارف ايش اصور وايش اخلي. فبس لو كنا وصلنا هذا الفيديو يا اخوان ما راح اطول عليكم كثير. طبعا جاي صاحبي كمان لعنا نروح نتفتل شوي بالمنطقة، ولساتني جديدة انا على المنطقة ما بعرف ادور فيها زيادة، فراح ادور ان شاء الله. بس كل ما اشوف اشياء حلوة راح اصور لكم اياها، واشوفكم في الفيديو القادم ان شاء الله. راح احكي لكم قصتي كامله كيف جيت على المانيا وشو صار معي على الطريق، وراح احكي لكم كل شيء صار معي بالضبط، وكم يوم ضليت على الطريق وشو اللي صار بالضبط. كل شيء راح احكي لكم قصص، يعني راح اذا سمعتوا القصص والله مش راح تصدقوها ابدا. بس اشوفكم في الفيديو القادم والى اللقاء.